يشاركنا في كل افراحنا واحزاننا ودايما موجود معانا. بسم الله الواحد الذي نعبده وهو الآب والابن والروح القدس. يسعدنا أيها الأحباء أن نشارككم في هذه المائدة الرمضانية التي تعبر عن محبتنا لبعضنا البعض. الكتاب المقدس يقول ما أحلى أن يجتمع الإخوة معا. اجتماع الإخوات مع بعض بيشبه بطيب نازل على الرأس، يعني حاجة منعشة وحاجة مفرحة وحاجة تصحصح الإنسان يعني. وبيشبه أيضا بالندى اللي بينزل في الصبح ويخلي الإنسان اللي لسه صاحي من النوم ينتعش يعني. فلقاء الأخوة لقاء مثمر لأنه يؤدي إلى انتعاش المحبة وازديادها في أواصرنا وفي قلوبنا وفي عقولنا. سعدت بسماع كل الكلمات، كلمة أخونا الدكتور طلعت، كلمة أخونا الأستاذ سعيد الشاذلي، فضيلة الشيخ محمد عبد السلام، وكلها كلمات طيبة بتؤكد على قيمة الوحدة وقيمة الاتحاد. سيد المسيح كل بيت منقسم على ذاته يخرج، وكل مملكة منقسمة على ذاتها لا تسكن. فدايما الاتحاد والسلام قوة، والانقسام والفرقة ضعف. لو واحد فرق بيني وبين فضيلة الشيخ هيقدر يستفرد بكل واحد فينا، ولكن لو جه حد يواجهنا احنا الاثنين مع بعض مش هيقدر عليه. والكتاب المقدس يقول اثنين خير من واحد. والخيط المسلوس يعني فتلة وفتلة وفتلة ثلاثة مع بعض، الخيط المسلوس لا ينقطع سريعا. لو فتلة واحدة قطعها ايدي كده، ولكن حد من كذا فتلة بيمثل قوة. الحزم بتاع القصب غير عود القصب، ممكن واحد يكسر عود لوحده، اما حزمك حاجه يكسرها ما يقدرش. فهذا يؤكد لنا ان الاتحاد قوه. بمبدا عام، واحنا كابناء في وطن واحد مصر التي هي امنا جميعا والتي نحبها من كل قلبنا، اللي تربينا فيها وترعرعنا فيها واستظلينا بسماعها وشربنا من ماء نيلها وتعلمنا في مدارسها وتعلمنا في مستشفياتها وشاركنا بدمائنا في كل المجالات وفي الحياة العسكرية. الجنود كلهم بيشتركوا في معركة، مفيش فرق بين دم إنسان وإنسان آخر، كل دم بيسيل فداء الوطن. فمصر أمنا محتاجة لاتحادنا كلنا مع بعضنا البعض. عاوزين كلنا نحب بعض من قلبنا بلا غرض. المحبة فلتكن بلا رياء. ما يبقاش ورايا مصالح شخصية عاوز أحققها من أي محبة. المحبة الحقيقية هي المحبة التي بلا شروط. نحن نحب حتى الذي لا يحبنا. ويقول السيد المسيح أحبوا أعداءكم، باركوا لعينيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم ويقتلونكم. أنا سعدت جدا بكلمة الأستاذ سعيد الشاذلي، وبقول أنا بعلم ابني عمرو إن هو من صغره يطلع محب لكل إخواته في الوطن. أنا سعيد جدا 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 بهذا السلوك، وأشيد به وأحييه، وأريد أن كل إنسان يعني يسلك نفس المسلك وينهج نفس النهج، لأن أهم حاجة غرس المبادئ في أطفالنا الصغيرين. فيطلعوا يحبوا بعض بدل ما يطلعوا يكرهوا بعض، لأن في ناس يعلموا ولادهم تعليم غير كده، يقولوا ده كافر هيروح النار، مش عارف إيه، الولاد يقولوا بعض.
وبنزرع البذرة في قلوب أولادنا، وبنزرع الفتنة والانقسام دون أن ندري، وكل الثمار بنبنيها إن احنا نبتعد عن بعضنا البعض. ولكن سلوك الأستاذ سعيد الشاذلي أنا أشيد به، وأريد أن كل إنسان ينهج نفس النهج. احنا بصفة عامة أحبائي بنحب الناس كلها، وفاتحين الكنيسة للناس كلها، وبيجيلنا اخواتنا المسلمين يشاركونا في الجنازات، في الافراح، اللي يحتاج لصديقه عشان ربنا يشفيه، اللي محتاج اي مساعده ماديه ما نتاخرش عنه، فنعتبره ابن فلان لاننا نحب الجميع. والحقيقه كان في مبادره جميله حصلت السنه دي وضمن الاستثمار برضه ثوره 25 يناير، ان عملوا دعوه ليا في مدارس البنات الإعدادية، والحقيقة المشرفين هناك قالوا احنا عايزين نزوركم في الكنيسة، نزوركم في الكنيسة. وفعلا المديرة مع المسؤولة بتاع الشغل الاجتماعي مع بعض المسؤولين والمدرسين جابوا البنات المحجبات ودخلوا الكنيسة ورحبنا بيهم وشرحنا لهم ايه اللي في الكنيسة، زي ما بيقول الأستاذ سعيد الشاذلي لا أسلحة ولا مخازن ولا خمر ولا أي حاجات من بعض الناس بينادوا بيها عشان يوجدوا وقيعة بين أبناء الوطن الواحد. يا ريت كل واحد يحس إن الكلمة دي مسؤولية، الكلمة دي ممكن تبني وممكن تهدم، وربنا يقول بكلامك تتضرر وبكلامك يحكم عليك. إحنا عاوزين فعلا زي ما قلت الدكتور طبعا نفعل الوحدة. على الأقل كده لما نقابل بعض نضحك في وش بعض، نحب بعض من قلبنا، نجامل بعض في المناسبات. أستاذ سعيد بيقول لي في المناسبات احنا دايما نروح لاخواتنا على فكرة نزورهم في عيد الفطر وفي عيد الأضحى، لو في أي مناسبة دعوية هناك بنحضر فيها، وده المفروض برضه يبقى علامة من علامات المواطنة إن احنا نحس ببعض. أنا أحس بأعياد إخوات المسلمين وبعض المسلمين يحسوا بأعيادي ويعيدوا عليا ونتعامل مع بعض بمحبة. ولكن بالنسبة للوطن كلنا بإيد واحدة، كلنا نبقى قلب واحد، كلنا نبقى روح واحد. أنا أود أحباب في المرحلة القادمة نسعى بكل قلبنا لبناء مصر. في انتخابات جاية، عاوزين نختار الأشخاص اللي هم يحبوا مصر كلها وكل مواطنين، ما يفرقوش بين إنسان وآخر. احنا دلوقتي في مرحلة جديدة أساسها العدل، والعدل إن كل واحد ياخد حقه في هذه الدولة. أي فئة حتى لو صغيرة جدا، حتى لو واحد غير طالما مواطن وبيدي الوطن حقه لابد هو ياخد حقه. المفروض الدستور يكفل المساواة لكل مواطن، واحنا كلنا كمواطنين لابد ندرك ونؤمن بهذا المبدأ، مبدأ المساواة للكل. لو لقيت واحد مظلوم حتى لو على غير دينك، لا كوطني زيك انت تقف جنبه. اي قضية نلاقي فيها دين يقوى فيها مظلومين فيها نساندهم ونؤازرهم، يعملوا مظاهرة نطلع معاهم، يعملوا نقف معاهم، لأننا مؤمنين بالقضية. يعني واحد مظلوم كلنا نقف جنبه. أما لو وقفنا مع ناس ما وقفناش مع ناس ثانية يبقى يعني إيه؟ بنميز بين مواطن وبين آخر. هنتمنى المرحلة اللي جاية يبقى عندنا وعي وطني، وعي سياسي. كل واحد فيكم معاه بطاقة انتخاب. هتبقى الرقم إيه؟ الرقم إيه؟ القومي. كل واحد فيكم معاه رقم قومي. لو كل واحد يطلعه كده ونشوف التاريخ بتاعه. على فكرة الرقم القومي ده بيتجدد كل 7 سنين. لو طلعت انت البطاقة بتاعتك ولقيتها قعدت عليها 7 سنين، تيجي تروح تنتخب رئيس ده يقول لك ايه صوتك ايه؟ باطل. وكل واحد يبص في البطاقة لو سمعته اسمع يعطوها المرة دي عشان أول مرة. لازم يبقى فيها شفافية. فيها شفافية. فاحنا عايزين نوعي بعض كلنا عشان نبقى يعني متأهلين للمرحلة القادمة. عاوزين نوعي بعض وننشر ان المجلس
الشعب اللي جاي يمثل كل اطياف الشعب والكل يبقى ممثل فيه، وننشد ان فعلا الشباب يكون لهم دور كبير، لان هم الشباب دول هم يعني اعمال المستقبل. احنا ناس كبار في السن، الشباب المفروض ايه؟ يواصلوا المسيره. نتمنى ان شاء الله لمصرنا كل قوه وكل تعظيم وكل استقرار وكل ازدهار، وكل سنه وانتم طيبين، وربنا يبارك دائما. باسمكم جميعا نشكر ابونا سوريوس عوض راعي كنيسه مجلس على هذه الكلمات المميزه والمهمه.